سلام، أزول ولا نزول. خليونا من العواطف، على بالكم، خليونا من العواطف à côté، هضر بالعقل بالمنطق. علاش حنا les Algériens نحبو نكونو plus humanitaires que les humanitaires ولا plus arabophones que les Arabes ولا plus musulmans que les musulmans؟ على واش تحب تكون احسن من الاخرين؟ Calm down، راك حشيشه طالبه معاشها في هذه الساعه. اقسم بالله العالم كاع يشوف فيكم اخر دولة في العالم. كذب عليك، ما تفرعنش، calm down. عندك والو، اقسم بالله ما عندك والو، ما عندك حتى وزن، لا هيبة لا مواقف، ما عندك والو. يظهر لك هكذا، دايرين لكم هذيك النشرة تاع الثمانيه، تبعوا هاد العصابة العرايه في ال gouvernement، كاع سرقوا كاع قتلوهم، يديروها النش باش يشوهوا الجزائريين. هما اللي راهم يشوهوا الجزائريين بهاد العرايا اللي راهم يسبوا، اللي راهم يطيحوا، اللي راهم يسبوا اي جنس. ما خليتو حتى بلاد، ما خليتو حتى كاع الناس سبيتوهم. هاد العرايا اللي طبعوا، هاد اللي راهم يطبعوا العرايا اللي راهم يخدموا بهم هادو، على بالك عرض الاجناس. رديتو الجزائر كي العلم تاعها كي الجزائر، رديتوهم serpillière نشفى اللي يجي يمسح بها. لا تبعوا هاد الاحزاب هادو اللي خلقتهم مخابرات ارهابيه، خلقتكم هاد الاحزاب، ما عندهم لا دين لا ملة لا ايديولوجية لا والو، ما عندهم والو. Surtout هاد الاحزاب الاسلاميه، والله تبعوا هاد الاحزاب الاسلامية هادو بداوكم ستين داهيه، زوروا لكم الاسلام، زوروا لكم حتى يكونوا هم مسلمين تاع الصح، ومن بعد تبعوهم. الاخر فيهم دا الشكاره تاع الدراهم. تبعوا فيكم هكذا، تبعوا في الاحزاب هادو، مقري ولا مانيش عارف ولا هذا بنقرينة ولا تبع هاد الخروط هادو les analphabètes trilingues. اش بالك دكتور في الجزائر مسخر بينا. واش دار هادو اللي الدكتور راهم في الجزائر؟ واش داروا؟ يقولوا لنا. Surtout هادو اللي حاكم الاحزاب، تلقى زعما دكتور فلان ودكتور، واش درت؟ ما درت والو، هضر ما تعرفش تهضرها وتعصروا في رواحتكم، تهضروا هذيك العربية الفصحى هذيك. تحبوا voulez être plus arabophone que les Arabes ولا plus musulman que les musulmans ولا plus humanitaire que les humanitaires ولا plus démocrate que les démocrates. Calm down، راكم والو، اقسم بالله غير ماكم والو. تبعوا هاد العصابه، هاد العرايه اللي راهم في ال gouvernement، حتى وداوكم ستين داهية كما قال المصري. كان والو، اقسم بالله والو. فلسطين ما فلسطين، علاش نتوما plus musulmans que les musulmans؟ هذوك البلاد هذوك اللي راهم دايرين على فلسطين، نتوما خير منهم، تشجعوا فلسطين من هيا. Si vous êtes humanitaires ولا صح راكم نقولوا انسانيين، حقوق الانسان وكلش، وعلاش ما اخي guerre ما بين l'Ukraine وروسيا ناضت قبل من يا اخي l'Ukraine وروسيا داروا ال guerre قبل من حماس واسرائيل؟ علاش ما كنتوش تسيبورتيو يوكرانيين؟ اخي كاين، يا اخي vous êtes humanitaires، اخي كاين ناس تموت innocents، الولاد صغار ولا عجايز هذوك كانوا يموتوا. واش vous n'êtes plus humanitaires؟ كنتو كاع تهضروا علاش؟ على بالي على تبعوا هاد الخرطي تاع العرايا اللي راهم في pouvoir، تبعوا pro-russe، تخافوا من الرواسة، سيبورتي رواسة parce que ودرك لعبتوها فلسطين ما فلسطين. واش فلسطين؟ حبيت تقولوا زعما نتوما مسلمين اكثر من الاخرين، داكم النيف اكثر من الاخرين. ولدان كاع ما دخلوش رواحهم، صدر من تحت لتحت. نتوما بابا بابا فلسطين ظالمه ولا مظلومه. لا بالي قست شي ناس في هذا الكلام هذا، حب يقول انا ضد الاسلام ولا العرب. لا لا، انا مسلم كيما الناس وجزائري حر. امازيغي حر ومسلم الحمد لله، بصح لازم تكون واقعي. انتم راكم تدافعوا على العرب وعلى المسلمين وراكم عايشين، نص الكبير هادو اللي راهم يدافعوا وراكم عايشين، راكم عايشين في l'Europe، واحد في الانجليز، واحد في ماريكان، واحد entre parenthèses راكم عايشين عند بلدان الكفار وتهضروا. ما تجيش على بالك، ما تجيش. كون راكم عايشين بلاد المسلمين ولا بلاد العرب وتهضروا هكذا في كداها، بصح ما تقولش كلمة وانت دير حوايج بالعكس، فهمت؟ كاع غضنا الحال، كاع غضنا، bien sûr لازم تكون انساني قبل ما تكون مسلم، تكون انساني. Les innocents شيوخه والدراري وهذوك الابرياء كاع يدينا النيف عليهم، بصح تكون humanitaire، فهمت؟ ماشي علاش parce que انت مسلم تسيبورتي المسلمين والاخرين لا لا، هذا حرام على بالك، حرام على بالك، راك تدير تفرق، والاسلام ما يفرقش، الاسلام دين الله اللي راهم يهضروا بالدين وكلش، فهمت؟ وربي خلق كاع الاجناس، كي الكافر كي المسلم كي هذا، لازم تدافع، لازم تكون humanitaire انساني قبل ما تكون مسلم. وهذاك الاسلام والديانات هذاك المذاهب كل واحد وش يامن، فهمت؟ واش حبيت نقول لكم انايا، ما رانيش انا ضد العرب ولا مسلمين، انا امازيغي حر ومسلم، donc ما تقدرش تكون مسلم اكثر من انايا، انا مانيش مسلم اكثر منك ولا انت مسلم اكثر مني، فهمت؟ هذا واش حاب نقول لكم حاجة sans rancune، لازم تفهم، لازم تقبل الحقيقة، لازم تواجه الحقيقة. هذه على بالي تقيسكم، على بالي، على بالي، فهمت؟ ما تخليهمش يغلطوكم، هذه راهم في العرايه كلش، parce que يشوفوا ولادهم وراهم هذا التفون والبوال وهذا نصر الجن، وهذو اللي راهم يطبعوا فيكم هكذا، يخدموا بكم des pions، وراهم عايشين. قول لي وراهم عايشين برك، راهم عايشين في l'Europe، وراهم عايشين، واش راهم عايشين في المكة. هاك شوف البول هذاك راح السعودية وما قدرش كاع يروح يدير عمرة، شوف، وتقول مسلم وتبع هذاك يقول لكم فلسطين ظالمة ولا مظلومة. هذا كذبون، هذا الصلاة ما عمره ما راح للمسجد، يقول لكم احنا مسلمين ضد، يقول لك انايا، يقول لك انا، يقول لك انايا فلسطين خليوها عليا، هو عمره ما راح للمسجد، طبعكم انتم هكذا يجيب بكم الوقت، على بالك بكم، على بالك هاد العصابة اللي راهي في الحكم يتخدم بكم، على بالك هاد العصابة اللي راهي في الحكم هم يخدموا بكم، اقسموا بالله. واش يقولوا لكم هم يديروا العكس، ما تبعوهمش. كي تحب تدافع على واحد من تحت لتحت سكيمي، تفرعين هذاك زلتو تفرعين، وانتم ما عندكم والو. واش عندكم؟ السلاح اللي راح تحارب به اسرائيل تاع اسرائيل، واش يعبز القفله من هي تحبس لك الطيارة ولا ال missile يطرطق في l'hangar تاعكم. هذوك السلاح اللي راهم يبعثوا لكم، هذوك اللي يبيعوه لكم، هذا السلاح اللي يبيعوه لكم كاع ملغم، كاع كاين des puces، كاع des caméras، des émetteurs récepteurs، ما عمرها. واش بيك ما فقتوش؟ شفاو نهار هذا البوال اللي راح لفرنسا وعطاو له ال casque، تشفاو واش قال له هذاك اللي عطا له ال casque؟ نسيت شكون، انا premier ministre وقيلا ولا ministre de l'Intérieur، ما فاهم. المهم هذاك اللي عطا له ال casque هذا واش قال له؟ قال له ديروه في البيرو تاعك. واش معناتها؟ علاش ما قالوش خليه في دارك؟ ولا لا، ديروه في البيرو تاعك. علاش؟ باش يسمعوا واش يهضروا، كي يديروا réunion يسمعوا كاع كلشي. هذاك ال casque ملغم، la technologie تاع l'espionnage راحت بعيدة بعيدة. تبع تبع، شوف روحوا نتفليكس بركة، نعطيكم une idée برك، روحوا نتفليكس، فهمت؟ اللي عنده اللي يشوف نتفليكس، روحوا ل SpyCraft، شوف كيفاش espionnage، كيفاش يا شنقريحه يا شنقريحه. و la clique les analphabètes trilingues. C'est la technologie، ما بقاتش هذيك تاع تفرعين وتوري العضلات تاعك، فهمت؟ كما يقول لك القوة الحمير. درك ب la technologie تحطم العالم. لا خطيكم خطيكم، خدم مخك قبل ما تهدر. العواطف وهذوك خليهم à côté في la politique. عواطف ديرها مع فاميلتك ولا entre famille ولا مع حبيبتك ولا هذيك تاع خدم بالعواطف. la politique وما تعاون مع الدول تكون كما يقول لك faut être chevronné في la politique. باش نقول لكم خاوتي، العصابة هاي ليك، هذه هي العصابه. باش يكون عندك صوت وعندك اعلام وعندك بلاد، لازم تحرر بلادك الاول من العصابة هذه، هي اللي راهي تشوه البلاد وتشوهكم انتم، تخدم بكم وتطبعكم هكذا، تخدم بكم، هما يديروا المصالح تاعهم ومن بعد واش يدوروا؟ يدوروا عليكم، يقولوا الشعب ماشي مربي، هاك déjà يقتلوا فيكم ويديروا. خمم خوتي خمم. المشكل تاعنا ماشي مع العالم، المشكل تاعنا مع العصابة هذه. هذا واش نقول لك خوتي، هذا واش نقول لك. راهم يخدموا بكم باش يبيضوا صورتهم، هاد العصابة هذه تفوني la clique هكذا يا خوتي. خطيكم الاحزاب وهذيك. ال but تاعنا، الهدف تاعنا العصابة، العصابة. و préparez-vous باش ديروا دولة تاع الصح. هذا واش نقول لكم خوتي، sans rancune هكذا.